صدك بالله، والثاني بالله، والثالث بالله، ومن عين وعين خلق الله، ومن عين الطويلة الرماحه، ومن عين القصيرة الدحداحه، ومن عين البيضة، ومن عين ام عيون الزرب، ومن عين ام سنون الفرق، ومن عين الجارح جاره، ومن عين الارملة حرمله، ومن عين البنت بنت. يا اتزوج على واسوي احلى حفلة ان شاء الله.